يقولوا لك اللي الشيب هو شعرة قوية وحرشة، أما الحقيقة هي العكس. الشيب هو أضعف شعرة في راسك. وعلاش تحس الشيبة خشينة épaisse؟ على خاطر الشعرة كي تفقد المادة الملونة متاعها اللي هي الميلانين، بلاصتها تتعبى ب les bulles d'air، فقاعات الهواء، والهواء هذا هو اللي يعطي ال volume وال texture الحرشة اللي تحس بها، وهي مجرد illusion. والميلانين ما تلونش الشعرة كهو، هي زادت تزيد تعطيها une souplesse et une protection. وقت اللي يولي فما هواء في بلاصتها يخلي الشعرة تولي poreuse et sensible برشا، يعني اقل جبده ولا شوية سخانه متاع سيشوار نجم تكسرها facilement، والشيبه تتكسر قبل ما تطيح. واذا عندك برشا شيب، رد بالك تتعامل معاه بقوه. لازمك تستعمل des produits extra hydratants et des sérums باش تحمي الشعرة من ال pollution et les UV، على خاطر الشيبة ما عندهاش une barrière protectrice naturelle. وشكون فيكم لاحظ اللي الشيب يتكسر له اكثر من شعره العادي؟ قولوا لي في les commentaires.